الله معكن أصحاب يسوع. الله دايما معنا. إذا سألتك تسمي لي أسامي الرسل ال12 تبع يسوع، بتعرفن؟ مش كتير. شو رأيك نتعلمن؟ أكيد. يسوع لما كبر ومن بعد ما تعمد عقيد يوحنا المعمدان، بلش يروح بين الناس ليخبر الدنيا كلها عن كلام الله، وينشر الفرح والسلام، ويعلم الناس عن المحبة الحقيقية. ومش بس هيك، كان هدفه ليسوع يقول لكل إنسان أنه بحبه لو شو ما كان. أول شي عمله يسوع أنه راح نقى 12 شخص يعيشوا معه وقت، يتعلموا منه، يسمعوه، يشوفوا أعماله، وهيك بيصيروا هن مثله وبيروحوا يخبروا كل الناس بكل العالم عن يسوع. اليوم رح أعرفكن على أسامي الرسل ال12. رح قلكن أول اسم، والباقيين بقلكن القسم الأول من اسمهم، وانتو بتكملوا إذا حزرتوه. جاهزين؟ أول اسم هو سمعان يلي صار اسمه بطرس. تاني هو خيو لبطرس واسمه أندرا وص. أندراوس، برافو. ثلاثة يا قوب. وخيو يو حنا. يعقوب ويوحنا هن إخوة ولاده لزبدة، وصاروا كمان من رسل يسوع. خمسة مت تا. متى. ستة أنا رح قلكن اسمه تترتاحوا شوي، برتلماوس. صاروا ستة لهلأ ورح نعيدن. سمعان بطرس وخيو أندراوس. سمعان بطرس وخيو أندراوس. يعقوب وخيو يوحنا. يعقوب وخيو يوحنا. متى وبرتلماوس. متى وبرتلماوس. بدكن نكفي الباقيين؟ أكيد. يلا احذروا معي. سبعة تو ما. توما، برافو. ثمانية فيلي فيليبوس. برافو عليك، فيليبوس. تسعة يا قوب. يي صار في اثنين يعقوب. صح صح، صار في اثنين يعقوب، بس الأول ابنه لزبدة والثاني ابنه لحلفة. 10 سمعان الغيور. 11 و12 اثنيناتهم اسمهم يهوذا. الأول هو يهوذا ابن يعقوب، منسميه كمان يهوذا تداوس، والثاني هو يهوذا الإسخريوطي. وهلأ رح نعيد سوا آخر 6 رسل قلناهن: فيليبوس، فيليبوس، توما، توما، يعقوب بن حلفة، يعقوب ابن حلفة، سمعان الغيور، سمعان الغيور، يهوذا تداوس، يهوذا تداوس، ويهوذا الإسخريوطي، يهوذا الإسخريوطي. يا أبونا كتار، كيف بدي أحفظن؟ شو رأيك نغني الأسامي سوا؟ يلا. بطرس وأندراوس، بطرس وأندراوس، يعقوب ويوحنا، يعقوب ويوحنا، متى وبرتلماوس، متى وبرتلماوس. منكفي؟ منكفي. فيليبوس وتوما، فيليبوس وتوما، يعقوب بن حلفا، يعقوب بن حلفا، سمعان الغيور، سمعان الغيور. وهيك بيبقى اثنين، يهوذا ويهوذا، الأول تداوس والثاني الإسخريوطي. يلا أبطال، عيدوا الفيديو وناطركن بالتعليقات تقولوا لي إذا صرتوا تعرفون. غنوا الغنية. باي أصحاب يسوع.